السلام عليكم، واش راكم؟ بخير، لاباس، الصحة لاباس، الحمد لله. كيما راكم تشوفوا هاني صبحت مع تسياق الكوزينة، هيا درت لها رغوه، واش نقول لكم، رغوه رغوه رغيت القرنيات وكل. وهنا انا الكوزينة كبيرة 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 بحر، يما خويتي تعب التعب في تسياقها والتعب في تنظيفها، عرتها الكوزينة الكبيرة. انا في رايي الكوزينة صغيرة خير، انا في رايي من الاحسن تكون كوزينه صغيرة تجي تسيقيها ما تتعبيش فيها، تنفضيها ثاني كيف كيف. وهي كوزينه صغيرة يا اخي نروحو ندخلو نطيبو فيها برك، رايحين نرقدو فيها سيدي، صغيرة خير والله. يا هذه الكوزينة كبيرة تعبتني تعبتني، واش نقول لكم، واش نقول لكم، طلبونا بالصحة، طلبونا الصحة، الصحة يا ربي يرزقنا الصحة والعافية، وطلبونا ربي يرزقنا السكن يا ربي، نكونكم الباب ربي ان شاء الله. طلبونا ربي يرزقنا السكن، هذا مكان. هيا دوكا لهنا راح جريتها، من بعد نولي زدت عاود شللتها بها، خديتها بدون ماء وجبت بالفوق ومن بعد النشافه. هكذا نكونوا خلصنا سياق الكوزينة. تهز لك الطواجن علامة ما يتكسروش ابدا. راني مديره تاع المطلوع منا وتاع الكسرة منها، تهز زوج طواجن، تقدري حتى تاع المفرمسه تاع الحديد تحطي هنا. راني كنت حاطاتو هنا، راني بديت نحيتو. هذه علامة اشريها. زربيه وسخت راح نغسلها. هذه اي زربيه خفيفة برك، ماشي من هذوك الثقيلة، نقدر نديرها في الماشينه. هكذا نحشرها هنا. غسلت الصربية، ننشرها تنشف، نشرتها. نخليها تنشف. ها هو هنا الغريف اهو طلع من بعد ما عجنتو. دوك راح نبدا نطيب. بسم الله. هذا طرف تاع صابون القالب. نجيب هكذا ندهن به الطاجين. اللي ما يحبش الصابون تاع القلب يقدر يدير الزيت العادي سانغو، زيت سانغو هكذا. ونعاود نمسح باش نمسح هذاك الصابون الكل. هذه بلاصة هنا ما نديرتش. كما قالها المصري هذا غسيل معده، كي شاف الصيفية يديروا. يديروا الصابون يدهنوا الطاجين. هيا قال لهم هذا غسيل معده. بسم الله، هاي العجينة زيد شوي، تجي شوي قرصة قدره، نزيد نعطيها هكذا شوي باش نرققها، حنا نشتيوها رقيق. ها بدا يتخرج. هكذا شوية برك قسمي ينشف شوية برك، خليش على الوجه هذا بزاف هكذا. شوفي نجي نهزها تزلق. هاي فرصة هكذا هاي طايبه. نزيد لها الزبدة. اختي كي وقت هزه فقط ما عرفتش نريح. ما عرفت كيف نهكا، ما خدمتش العبد اليز. تريح على حساب كل واحد واش يحب، يحبوا فيه بزاف الزبدة يكثر، حنا موين نحبوه بزاف ما تحبوه. نزيد له اكثر شوية سكر، ندير له سكر رطب. السكر كيفاش دير لي الكرابه هنا. بسم الله. هاهو ضعيف، نص هكذا. يعني هنا خلصت الماعن غسلتهم وشفت ال potager bien. راح نقول لكم تدبيره على هذه ديما في الليل كي تخلصي الماعن مرة عصرها مليح، عصرناها مليح. ايا واش ديري لها؟ جيبي الخل هكذا، ديري فيها الخل مليح. هذه ديما ديريها دايما، اللي جاي فيها البونجا تقعد طول مشمخه، تقعد دايما مشمخات، بالصباح تلقاها مازالت مشمخه ما تنشفش. وهذاك التشميخ هي دير تربي البكتيريا الميكروب، يبان حنا نقتلوهم بالخل. نديرولها دايما هذه دايما عادة في الليل تخلصي الماعن مرة. نوري لها الخل، خليها تبات في الخل الصباح كي تغسلي normal عادي، هكذا تكوني معقمتها. وهنا خلاص الفيديو، واش نقول لكم، مع السلامة، bye bye.